Hi، اليوم أنا بافتتاح عدنان Jewelries المحل. بدي أقول مبروك لزوزو كهربانا وزوجها عدنان على هيدا المحل الحلو. Wow عن جد عندهم، وأنا دايما fan للمجوهرات يلي عندهم. ومبروك. وهون بشارع الوصل، الوصل مول. بنصح كل العالم يجوا لهون يتسوقوا. أنا كثير بحبكم. دومينيك حوراني، okay، ضيفوني على ال social media.